السلام عليكم حبيباتي، مرحبا بكم في مطبخ وتدابير حواء. ان شاء الله في هاد la vidéo نلقى حباباتي كامل مهنيين ومتفائلين. اليوم الشيرات جبت لكم كارنتيكا وهرانيه، وصفه شعبية يبغوها الكبار والصغار. هاد الوجبة الشيرات تتكل في الشتاء، في الصيف، في اي وقت، صباح، عشية. يعني هاد الوصفة الشيرات سريعة وبنينه، وصفه شعبية. اللي تقول على الكارنتيكا يقول لك كارنتيكا ما نجمش نسمح فيها، تقلع عليكم حيره. هاد الوصفة الشيرات جبتها لكم اليوم بمقادير مضبوطة ناجحة من اول مرة. اللي تشتكي تقول لك تجيني يابسة، بهاد المقادير مضبوطة تجيك ناجحة 100%. اللي تشتكي تقول لك تجيني فيها القشرة، صدقوني حبيباتي غادي نعطيكم كامل الاسرار تاعها، اسرار النجاح تاع هاد الوصفة. واللي تبغي دير مشروع ناجح ومشروع هكا تبداه خفيف، الكارنتيكا هي احسن مشروع ناجح ومربح وغير مكلف. نديرو لها شوية حرور، شوية كمون، وهي تخرج لنا احسن وصفه. قبل ما نشوفوا محتوى la vidéo نصلوا كامل على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. حبيبتي لك تشوفي la vidéo لاول مرة، فضلا وليس امرا انك تشرفيني وتشتركي في القناة وتفعلي الجرس باش يوصلك كل جديدي. تبعوا الشيرات الوصفة من الاول حتى التالي، ونعطيكم ان شاء الله كاع اسرار النجاح تاعها، وان شاء الله تعجبكم. نتمنى لكم فرجه ممتعة.